السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمين الكريم. أنا اليوم رجعت لكم فيديو جديد وهو فوائد السكر والخل للطيور. قبل كل شيء اللهم ارفع عنا هذا الوباء وهذا البلاء يا رب العالمين. طبعا فوائد السكر ما بعرف هاي ليش البركة هيك طلعت ما أحلى ريشها ليش هيك، اكتبولي بالتعليقات. زي ما انتم شايفين هون عنا طاسة المي، نقرا الخبز زي العادة. ما احسن ليش يكون الاشي منقوع عشان يمسك عليه السكر. وهون زي ما انتم شايفين عنا الخل، هون عنا السكر. بجهز المية والاكل بفرجيكم محمد لهم، لا تروحوا لبعيد راجعين لكم. ورجعت لكم هسه راح ادير الخل. طبعا هي المي، هي الاكل، هي الخل زي ما انتم شايفين. حركة بايدينا. بعدين لو عندكم حمام يتحمم بالمي او البطاية ريحة ايدي صارت خل. هسا السكر زي ما انتم شايفين انا جايب معلقة، شايفين. هسا المي هيك بتمسك على الطيور، على الاكل احسن، الاكل المبلول. السكر بمسك على الاكل المبلول. راح احرك السكر وارجع لكم لاني ما راح اقدر احركه وانا ماسك التليفون بايدي. لا تروحوا لبعيد. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى نوصل لل1000 ان شاء الله. هسا انا 92 متابع فمبسوط ان شاء الله. هيك احنا جهزنا السكر على الاكل، جهزنا خلال المي. راح نحط لهم اول شيء الاكل. هالمره ما بدي اطفي الكاميرا وانا بحط لهم الاكل. تعال بس المي راح اطفي لانه بتنكب. شايفين انا اللي عامله المية تبع المي بسرعه بحطه برد. رجعت لكم زي ما انتم شايفين. هاي البط اجا تيعة بدنا نروح نشوف ذاك البط. بده يجي، هيا خلينا نجيبه. شايفين المي اللي هون كلها نشفت. يلا روح. اكتبولي بالتعليقات البط البكيني برقد ولا لا. هذا بكيني لانه الذكر عندي متأكد لانه كبس الانثى او كسرها. شو اسمه، بصوته واطي، والانثى صوتها زي الجعجع. باضت عندي. خلينا نقعد هيك نتأمل شوي. هم باكلوا، انا بحب الطيور وهي بتاكل. تنسوناش اللايك يا رب يا رب. ادعوا نوصل 1000 متابع، اكبر فيكم ان شاء الله. شكر خاص لكل المتابعين. هاي ذكر الحبش لما يكبر ان شاء الله 6 ايام نذبحه. بفرجيكم هيك طريقة الذبح. الله، ديك رومي مذبوح محشي، يا سلام بالفرن. ذكر البط ما تفكروه تعبان، بضله خايف من ذكر الدجاج يضربه. ذكر الدجاج او بنجيب له مثال ان شاء الله. نتأمل شوي بدون ولا صوت وهم بياكلوا. هي بتشرب المي. شايفين المي كثيرة مع الخل مفيدة، او مع ليمون او مع ثومة. كل هاي وصفات طبيعية. اكيد وصفات طبيعية. غيرنا المكان. شايفين ذاك البط صار يشرب مي. الحمد لله. حبوش وين رايح انت يا حلو؟ وين الحمد لله بشرب وضاحن تمام التمام. اللوز ما شاء الله، اللهم بارك لنا يا رب. ان شاء الله اول ما نحاول نلاقي سيارة راح اجيب لهم علف. ما بزبط معهم هذا الحكي، بدهن علف. حجيب لهم شعير وقمح خالي او ردم وكل اشي. خلص ما بصير يعني، حرام. ولهون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس.
تنبيهات إلى الكل، ولا تنسوا إنكم تكتبوا لي هيك تعليق حلو منكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.